يا مساء الخير عليكم حبايبي. يا مساء الخير، يا مساء العافية حياكم والجمال. الله، شو اخباركم اليوم؟ الحمد راح نروح لله جميل. نجهز إيه؟ جهاز البنوته. تعالوا ويانا، خلي ذوقكم همينه مهم شوي، ذوقكم ويانا همينه لازم. هو مال baby، مال baby. اي مال baby، يعني يختارون اللون مثلا، يختارون مثلا الشكل، مو كل نفس الشيء. ما بقى شيء 12 يوم. ان شاء الله ان شاء دلل الله. baby تدلل، دلل baby تدلل، واللي ما له هواية دلل baby تدلل، واللي ما له. علينا احنا بيبيها لو انا بيبيها. شو اللي دخل؟ وهسه كان نوصل يا ابوي. تعالوا يلا خلينا ندخل. سجينا الماروكو، لازم نجهز منه. راح على اختاروا لنا الملابس والها. حسين جربايه لها جربايه. ها، شنو السالفة؟ ما تكفيك. حسين حسين بني ابو ماراكو صمم لي. وين التصميم مالنا؟ حسين حسين، هاي مال هاي ثريا، هاي شنو دخل؟ لا لا، هاي مال ال package كامل مال المستشفى. اي. حسين نشتري لها بلوزات وبجايم. امشي يلا، امشي. يلا. وبعدين. هسه تعالوا اختاروا لنا بالله، شوفوا لنا اياها الحلو. ما حنا جهزنا. ها؟ لا انت تعرف. احنا هم ليش؟ قال اول شيء نبلش بالقماطات. القماطات اول شيء، القماطات اي. بعدين نروح. شوفوا، خذي لنا هذا سنيكر كت كات. لا انا اخاف عليه. نبغى تاكلينها والله. ريال مدريد، لا لا، اريد برشلونه. شوفوا لنا برشلونه، لا. اشجع برشلونة تطلع. ها؟ يا ربي ما تجي، خفت سمينه. صدق هذا صغير عليها، ها؟ والله. شوفوا لنا بعد شنو هذن الحلوات، شوفوا هاي كلها بناتي، هذا كله بناتي. انت لبستوها منا. شو هذا كله كامل يعني يجي، هذا حلو. النبي. ها؟ صدق مرة المحل ما مجهزة منه. ليش؟ ما تاخذ فلوس يا. هذن شنو هذن؟ قماطات. كل القماطات. قماطات، يعني نبدي منها هسه ولا شنو؟ نبدي منها من إيه. القماطات. يلا اختاروا لنا قماط. وبعدين نروح على التراكات. تسلم. وبعدين نوصل الداخل. بس انت شنو اختاريتي؟ حسين تراكات. هذا حلو. حبشي. حبايبي شوفوا لنا القماط، انا اختاريت هذا. شو تشوف؟ انا اختاريت هذا بالنسبة نختار لي. اكثر من لون حتى شنو؟ يا هلا احلى بالله، هذا خلي شوفوا هذا يشوفون. الشغل مالته وهذا الشغل مالته. هذا هم قماط نفسه غير؟ اي. بس ما هذا تنحط. الفضي يقول لك. هذا الفضي وهذا هذا الذهب. انا اشوف هذا انزك يعني. مو هي لازم اكثر من واحد غيرهم، بس ها؟ واحد اكثر من اي واحد. ادري إيه. إيه. يلا شوف طلع. هذا ماروكو، هذا طبعا احنا مسوي هذا، انا مسوي. حلو. مو مسوي. يعني حلو. مو هذا يظلون بيه 6 اشهر يلفوها إيه. لازم وياه. انت اعطينا واحدة من التمام، ما تودين؟ انا قمر. كبرنا احنا كبرنا. هسه تعالوا نختار التراكات بالله. نزل. بالله شوفنا شوفنا شنو بيدك هسه. العفو، هذه تراكات مال حديث ولاده. ايه. هذه القطعة الاولى. إيه. هذه القطعة الثانية. هذا بالدب. وهذه هذا بالفيل. القطعة الثالثة، وبعد شنو نختار؟ على قدي. لا كبير هذا عليك. شوفوا هذا اذا يعجبكم، هذا كلش حلو، هذه هي الشغل بسيط. اريد شغلات هيك بوردي. هاي هسه شلون هذا زين. هذا مال يا عمر. هذا كله حديث طبعا، هذا كله حديث يفيدك هذا. اكثر. ليش؟ هذا هنا الدقم بالطفل تلبسيه على راحته. هذا تشرح لنا انت انا شوف بالنت تقول هنا بس سوين هيجي. هذا خلينا هنا كيف. ناتب هاي اللي ما يعرفون ايه. هذا كيف منه. حلو هذا مو حسين؟ ايه هم حلو هذا. مريح. لونه حلو. تدلل بيه. ليش كله بياضات يعني؟ مو بنيه. موجود كل الالوان. هسه اذا مثلا تريدون انا اعطيني هذا البومة، ها. هسه هذا بنفسجي. هذا الورد. هذا الورد. وهذا اول ما تجي ان شاء الله للدنيا يلبسونها ويجيبونها الي. لا مو الك. راح يجيبونها الي، انا شو اسوي؟ اخذها. عم ابو المحل عمو. افلت للبصر، اخذها واروح. حق الله. ماكشي ماكشي. هذا شنو هذا؟ هذا يجي برنص. هذا. هذا عبارة عن خمس قطع، مثلث اللي يفتر على الطفل إيه. حديث ولاده. إيه. ويا الليفه. الليفة. يجي وياه شنو؟ برنص اللي يتلبس بالايد. ايه. اللي لما يكبر الطفل مثلا سنة وفوق. ايه. ايه. والشبشب. ايه. ويجي وياه شنو بعد؟ يجي وياه الحزام، شوف هسه مثلا هذا الشبشب. شوف الشبشب. تمام، الخروف هذا حلو. شوف الشبشب. الخروف هذا حلو مو؟ ليش تشر علي؟ لا. باع. ايه ابو الخروف احلى مو؟ حزام. ها؟ باع حسين يما عيني. بس هذا تعالي. وانا تعالي تعالي بدي امشط لك. هذا كبير علي، هذا بكبره هسه. عليك يجي. هي ها؟ هذه وين تكبر؟ هاي ان شاء الله عمرها سنة سنة ونص. احنا يلا. نخلي هاي اعطيني ونخلي بس خروف لو الابيض. لا لا، بالخروف احلى. ايه. هسه شنو هسه هاي؟ هسه هاي بطانيه من النمر. بطانيه؟ عندنا، مو عندنا وحده هاي نغطى فيها كبيره. وناخذ من النمر ويانا؟ نمر الهدى. مستشفى. هاي بطانيه يا لون الورد، الورد الحين. راح تنقلب هاي كلها وردية، راح تصير البنية. ها. شنو هاي كله لون وردي؟ هذا السماي حلو شوية كسر لون. سماي ولد ولد. إيه. يما فد ولا الله يما عيني لون وردي يخبط. مو القاش متغطيه بيه. الله باع ايش قد يقولون ناعم. ناكل كمال كبار. ها؟ اي والله يجوز انا اتغطى بيها هاي، خذي لنا بعد وحده. زين متغطى فيها انا وياكل بسكت. شوف. وانا اشوفك مو نزعي بابا نزعي. خل اشوفكم انا شنو عجبني. عجبني كل شيء هذا. يعجبك كل شيء. عجب هذا ابو الفيونكة. اي هذا مو صحيح؟ اي نفسه هذا مو حلو يعني، مو حلو هوسه يعني. هذا حلو انا عجبني قصدك هذا. اهدى. اهدأ يعني نازك مو؟ انت شو تقول؟ شوفي. انت شو تقول؟ شوفي ها حلو شبيه يعني والفيونكة. ويا الجنطه، اعطيني الجنطه. والجنطه مالته وهنا تنام. ونعطيكم الفراش. لازم ناخذ واحد بسكت هم. شنو سماي سماي. صدق تحكيني يا بسكت؟ لا يعني ليش؟ هو هذا ماكو، اذا ما نامت بيه ناخذ بسكت ونخليه هنا. قول والله خلص، إيه. بس ذاك مو على اساس عروسه جايبيها. هسه وقتها. شوفوا هذني، هذا الحذاء مالتها، وهاي السدريه ام الفيونكه، وهاي الجواريب مالتها. هذا شنو؟ هذا خالي مال حلق. ها؟ حليب ما حليب. اذا هاي تتوكلت من مرك من هسه. تشرب. والله تقول خذي لها خذي لها، قل لي خاف نصب لها قوزي. هذا انه هذا ثاني شلون شغلات حلوة. بس هذا خلصنا من عندي. هسه شو نبلش؟ نبلش غسول ملابس. ايه غسول ماما. تعالي تعالي ام البيت. تعال اشتري هذا البسكت بس. يا بسكت تعال. اذا ما عجبك الرجعة هاي دباديب بسكوت. هسه وقت بسكت صدق جيب لي اياها قلت بالمطبخ ايش بيك؟ تعال شوفي تعال. غسول ملابس وغسول ممات وكلينس بدون عطر. حلو. شوف هذه شوف هسه اعطيك، شوف هذه شلون افتح لك اياها باع القطعة شلون متروسه مي. هذه قطعه واحدة. احنا بس نجيب الشغلات الزينة. شوفي فاتتك. شنو؟ فاتتك. كلينس. هذا نكتب. لا خذ اثنين، واحد البسكت واحد يا بس اخنق بسكت. نستخدم زين هذا واحد وهذا الثاني. ليش عوفه نفسه هذا المستخدم لا كتبت لا عليه. هذا احنا نحتاجه. تفتحوه ورا فترة. زين. هذا خلصنا من عنده هسه. ايش نيجي؟ هذا مال غسل الملابس مالتها. عطر شيكو هذا للطفل باي وقت تستخدميه يعني لا تخافين، هو هذا اصلا طبي. زين هذا شنو؟ شوف هسه الاحلى هذا لو رصاصي، هذا رصاصي بيه دي جي مو؟ هذا بيه هواي اشياء. شو تشغلين هذا بيه؟ مثلا اقدر اشيل فيها هاي العربانه اخليها بصفي. ايه بدون رجليناتها صح؟ ايه واقدر انزلها إيه. واقدر اصعدها لي فوق. حلو. وكله ناموسيه وبيها اهم شيء الدي جي. شو تشغلين لها؟ ما بيها ريموت، على التليفون. على التليفون يعني تطبيق؟ كله تطبيق ها؟ تنزل على التليفون. ها هي احنا نسمع بيها دي جي. مو طلع الجاج مخليت له بسكت ومشغلت له اغنية شنو قليلي. دير بالك العب به الجولة. هسه شنو هسه؟ هذا ناخذ واحد لها واحد هذا بانيو. هذا البانيو. هذا نخليه بالغرفة. ايه بعد ماكو. شنو هذاك دوش وي دوش؟ هسه اراويك الدوش وهذا. ايه مو بدون. هسه هذا من هنا ينفتح، من هنا هيجي. حلو. هنا محطوط محرار. ايه زين. مو القاك تسبحين بيه بسكت تمارا، مو تسبحين بيه بسكت. والله العظيم يسمح. مو تقولين انا اخاف وما اخاف، كل سهل. شوفي هاي يعني مثل اللي ما يعرف. هاي تخليه هيجي. اي باع هنا يتفقد بسكت. اي خوش. هنا ينام الطفل، وهنا تجيبين سطلات. هاي سطلاتها؟ يعني حتى زي الخزن. ايه هذه شنو؟ هذه انت تخلين تجيبين المي من الحمام للبانيو، ما تاخذين البانيو للحمام لانه باردة باعتبار شتاء. سبحي الطفل بالغرفة. سطل شوف. خليه هنا تنقلين هذا بمي. وهذا شنو؟ هذا طاول. هذا الطاول. هنا طماطم، اقصد هنا هنا يعني هذا سهل الخزن. سوي هيك وسبحي. سبحي. خوف ولا شيء. عمي تغرقها هاي. انا قاعد اسمع بيه. اول شيء شكرا لك على مساعدتك، لان احنا جينا كل شيء ما نعرف. ان شاء الله السلامة يا رب. فهاي من الزينات ابو المحل يطول باله. طبعاً. وانا شفتك مو بس ويانا، الله شاهد يعني كل الناس. هذا شغلنا يعني يعني اي والله تقول اللي يفيد واللي ما يفيد. الله يسلمك. بس احنا شنو هسه احنا جهزناها؟ جهزنا قماطات الستة مال، هذا القماط الاول، هذا الثاني، زين. هذا الثالث، كلهن حجم كبير، كلهن قطن، انت شفتيهن قطن. ايه. وهذه القطعة وهذه القطعة. هسه احنا نحكي لكم شنو على سيدات الاستقبال. إيه. هذا سيد استقبال الاول. تدلل الاميرة راح تجي. اي عيني. وهذا set استقبال الثاني. يما يما قلبي. الجمال، هذا set استقبال الثالث. البجامه البجامه. تستاهل كل هذا. الله يسلمك يا هذا رب. set الرابع. زين. وهذا البرنس، ها ما علينا بيه البرنس. إيه. ها هنا هسه الاوفرات. هذا over. وهذا over. هذني هنا عندكم هماتين set استقبال. همين هذا نجي خطار هاي نكشخها.